السلام عليكم ناس فيسبوك، يوتيوب، ناس البساتين مكناس. دخلوا دخلوا تابوناو اللي ديروا j'aime الفوق وديروا قليب وديروا partager، وان شاء الله غيكون كل الخير. اللي مهتم بشي موضوع مرحبا، ودخلوا لهذا الفيديو لتحت، دخلوا la page، ابوناو ودخلوا وشوفوا. كنهضر على اللي كيسد الطريق، بما انه كاينه الحملة ديال تحرير الملك العام والبساط، كاين ناس بزاف كيهضروا بلا بلا بزاف ما عارفينش، ولا ما كنتوش كتسوقوا، كتحترموا القانون وتخافوا من السلطه، حيت كاين اللي كيحترم القانون غير يامات العاديه، اما السبت والحد ما كاين غير نصر، بحال السبت والحد ما كاينش الله سبحانه وتعالى. راه الله سبحانه وتعالى ونحن اقرب اليه من حبل الوريد. دخل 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 تحت هنا، دخل هنا، فين؟ هنا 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 هنا. وباش تسمع العقوبة ديال اللي كيقطع الطريق غدا في القبر وفي يوم القيامه. السلام عليكم.